وصلى الله وسلم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله ونبيه وصبيه ووليه ونجيه ورضيه وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد الذي أرشدنا إليك ودلنا عليك وهدانا إليك. نشهد بين يديك أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين ممتدين متلازمين إلى يوم الدين.